عليكم الناس، مرحبا بكم في لايف جديد. معكم غزلان من كناش شوب. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعشركم مبروكه، تخلي عليكم الصحه والسلامه. ناس جداد مرحبا بكم. الا كنتوا اول مره تشوفوا هذا اللايف ديالي، دونك كما كنقول لكم ديما حنا متواجدين في مدينه مكناس بحال سميت الصفحه ديالنا من كناس شوب. كنديروا لا ليفريزون في مكناس بطبيعه الحال، وخارج مكناس كنصيفطوا في الامانه. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا عارفه بان هذا التوقيت ما مناسبش بزاف، لان في هذا الوقيته كيكونوا مازال الناس خارجين، ولكن المهم راه كنخلي لكم لايف مسجل تعاودوه من بعد على خاطركم، وديروا بوز على خاطركم، واي حاجه احتاجيتوها كسوا اون كوموند كسوا اون كيسيون، ما عليكم الا تصيفطوا لي في النيميرو واتساب ديالي اللي كنخليه لكم ديما 06 19 23 36 76. دونك نتسنى لي كومونتير ديالكم يبانوا ليا. واللي اول مره غتشوفني واللي بوتيت جديده معنا، ما عليها الا تكتب لي السميه ديالها باش نقول لها مرحبا بك يا لاله عندنا. وما تنساوش كما كنقول لكم ديما بان لو جو بارطاج راه ديما كاين. دونك بالنسبه لو بارطاج هو انكم تبارطاجيو هذا لو لايف اللي كتشوفوا في لي جروب باش تربحوا معنا جوستومون. كل سيمانه كتربح وحده، راه كنقول السميه ديالها في الاخر. دونك نتسنى غير يبانوا ليا لي كومونتير ديالكم. وبارطاجيو كما كنقول لكم ديما في لي جروب ديال البنات، باسكو هادشي اللي كنوري انا اصلا في اللايف ديالي كاملين سبيسيال فام. دونك كنوري اكثريه غير لي زارتيكل ديال البنوتات الغزالات بحالكم. دونك غنبداو بيمينه. بونسوار ما شيري كبيده ديالي، كي دايره؟ لاباس عليك؟ كاين شي بريباراتيف لسيدنا رمضان؟ مساء النور فاتي ابيس، اهلا وسهلا. ولا كان شي وحده اول مره غتشوفني ولا اول مره تشوف اللايف ديالي، ما تنساوش تخليو لي المدينه ديالكم باش نعرف افيكتيفمون كل وحده الى مدينه فين ساكنه، ونقول لها مرحبا بك في لا فامي ديالنا مكناس شوب. دونك حنا بعضياتنا سي اون فامي. داكشي علاش لي لايف ديالي كنحاول انني اي وحده عندها شي سؤال تكتبوا لي اولا تصيفطوا لي في البريفي. الله يبارك فيك حبيبتي مريم، شكرا. نهى اهلا وسهلا. ندى، نور الهدى، سكينه، ربي يخليك الزين. ميرسي ما شيري ميرسي. حنا العائلات راكم عارفين خصنا واحد الساعه نبدلو لو لوك اوبليجي. بونسوار فدوى، الله يبارك في كلامي حبيبه، شكرا بزاف. دونك نتسنى عافاكم تبارطاجيو شويه هاد لو لايف. كما قلت لكم انا عارفه بان في هاد الوقت كيكونوا الاكثريه ديال العائلات مازال ما دخلوش لديورهم، وفوالا. دونك كنحاول انني نديروه دابا بكري باسكو مازال عندنا لو كوفر فو مع 8. دونك كنسدو مع 8، دونك ضروري خصني نديرو ساعه المكانه قبل. دونك اليوم غيكون عندنا دي زارتيكل جداد، غنوريكم حويجات باش تعتنيو بالشعر ديالكم بالوجه ديالكم، وكذلك غنوري الحويجات اللي بوتيت ما دخلوا جداد بوتيت في هذه السيمانه. مكناس يا ريفيا اهلا وسهلا. غزال ربي يخليك. بوني لويز ميرسي بوكو حبيبه. الحمد لله يا مينا، سي لو بلوز امبورطون. الله يعطيك الصحه سميره اختي. الحمد لله اختي زهره، كلشي مزيان. يكفي انكم تكونوا بخير وعلى خير واللهم لك الحمد على كل حال. الله يهز علينا هذا الشيء باسكو فريمون عيينا وبغينا يدخل سيدنا رمضان ان شاء الله نكونوا سالا علينا هذا الكوفر فو، سالات علينا هذا الكورونا. ميرسي يا مينا كبيده لاله خدك. دونك كما قلت لكم غيكونوا دي زارتيكل جداد وسورتو بالنسبه للعنايه ديال الوجه والشعر. دونك حويجات اللي بوتيت مش شحال هادي ما هضرنا فيهم في لي لايف، داكشي علاش بغيت نهضر فيهم في هذا اللايف. وإلا عندكم نتوما شي سؤال ولا شي استفسار ما تحشموش، كتبوه لي غير في الكومونتير. شي صالون دو كوافور غزال؟ انا الصالون ديالي الصراحه اللي كندير فيه تقريبا كلشي، لي كوب، بروشينغ، لي سوان دو فيزاج، الضفيرات خلاص ديالي ديما كنصاوبهم. سي صالون كرنك. ربي يخليك وفاء، انا كنتوحشكم ديما ديما ديما. مساء النور اختي خديجه. وبارطاجيو شي شويه المعيكيزات. بارطاجيو شي شويه، بارطاجيو شي شويه. اهلا منى اختي، عليكم السلام. كنصيفطوا في المدن كامله، دونك اي مدينه اي فيلاج كنصيفطوا له. يكفي انكم تصيفطوا لنا لا كوموند ديالكم في لي نيميرو واتساب اللي كنحطوهم ديما،
او بيان سور الا بغيتو تعرفوا المنتوجات اللي عندنا الاثمنه ديالهم تقدروا تشوفوهم هنا في فيسبوك لا باج مكناس شوب، او لا غتشوفوها في انستغرام دونك @مكناس_شوب 25. وسينو بالنسبه لي رونديفو ماكياج اللي عندها انفيتاسيون انيفرسير اللي بغات تهلا في راسها غير هي وليداتها وراجلها علاش لا، دونك لي رونديفو ديالي د الماكياج النيميرو واتساب ديالي تعيطوا لي باش تاخذوا الرونديفو. كوثر عليكم السلام، سهام اهلا وسهلا. سي صالون كارناك اكزاكتومون لو سيرفيس عندهم غزال البنات، ما نقولكش بنادم اصلا عنده تجربه سنوات يعني ماشي عاد حلو البارح يعني تبارك الله. الحاج راه معروف ما كاينش اللي ما كيعرفش الحاج كارناك. حنا كاينين في مدينه مكناس اختي غزال في حمريه، دونك الا كتعرفي حمريه الكوميساريه سنترال الكبيره الدرب ديال اللي لاصق عليها فين كاينه دار الضريبه تما غيبان لك القيصريه سميتها ناهد وحنا كاينين داخل. عويناتك اللي غزالين اختي منى ربي يخليك حبيبه ديالي. دونك غنبداو لانكم عارفين الوقت دغيا كيدوز، دونك غنديروا حديث مغزل نتعاودوا نضحكوا نلعبوا تبارطاجيو وفي نفس الوقت نوريكم لي غام. دونك غنبداو بهاد لا غام الاولى اللي هي اباز دو بروتيين اي كولاجين. دونك بالنسبه للناس اللي عندهم الشعر عطيني السوران ديالي في الكرتونه. دونك اللي عندهم الشعر مصبوغ او لا ليميش بحال هكا اللي متضرر اللي عليهم بالبلاك والبروشين حتى كيولي الشعر حالته، دونك فريمون هاد لا غام غزاله. ميرسي بوكو لمياء حبيبه، اهلا منار، ميرسي منى كبيده عويناتك اللي غزالين، مساء النور صفاء. دونك كيما قلنا هاد لا غام يا لاله كيجي فيها لو شامبوان اصلا راه كبير فيه لاي نيترو، كيجي فيها لو ماسك طاسه حتى هي كبيره كما كتشوفوا، وكيجي فيها السيروم، وكيجي فيها لو سوان اباز دو بروتيين اي كولاجين هكا كونسونطري، كتجي بحال واحد الابره في وسط منها واحد لو برودوي كونسونطري كتشققي به الشعر ديالك. الوغ بالنسبه لهاد لا غام هادي كما قلنا بالنسبه للشعر المصبوغ الشعر المتضرر اللي كيكون عندها لي بوينت محروقين اللي باغا تعتني بشعرها اللي فريمون شامبوان عادي ما كيدير لها حتى شي حاجه. دونك نصحكم بهاد لا غام قلنا غيجي فيها الشامبوان الماسك سيروم او الكونسونطري دو بروتيين اي دو كولاجين كتشققي به الشعر ديالك. دونك بالنسبه لهاد لا غام هادي كدير 330 درهم 330 درهم. خليك لي يا ساره ميرسي هاجر. دونك قلنا هاد لا غام بالنسبه للناس اللي عندهم الشعر متضرر، دونك الشعر المتضرر هادو كنصحكم بهم. دونك ديجا وريتكم الاخرى لا غام اللي فيها البروتيين اللي فيها الكيراتين، دونك هذه ديجا هضرنا عليها. دونك هاد لي غام لالا ماشي بالنسبه للناس اللي كيديروا ليساج اتونسيون. دونك كاينين دي سالون دو كوافور اللي كيديروا لكم الكيراتين والبروتيين وكيقولوا لكم خذوا هاد لي شامبوان هادو راهم مزيانين. الوغ هاد لي شامبوان سيرت زوينين ولكن ما تكونيش دايره الكيراتين ولا البروتيين افون باسكو هما الا قريتي لي كومبوزون ديالهم غتلقاي بان فيه البارابين. دونك البارابين ما خصناش نديرو شامبوان فيه البارابين الا كان شعرنا دايرين فيه الكيراتين ولا التانينو ولا البروتين. خص الشامبوان يكون سون سولفات. ربي يخليك مريم بنوركم حبيبتي اهلا ناديه. دونك كما قلنا هما دي شامبوان غزالين فريمون غزالين كينزلوا الزغبه كيعالجوها ولكن ما تكونيش دايره الكيراتين ولا البروتين. اتونسيون راه ديما كنقولها لكم. les tanino yamina qui compte justement le shampoing et le masque et des fois qui compte le shampoing le masque et spray ديالو. كاينه également هاد لا غام دونك حدنا كنهضروا على الناس اللي كيديروا الكيراتين ولا البروتين. دونك كاينه هاد لا غام هادي اللي هي فيها ان شامبوان ان ماسك اي ان سيروم واللي زوين في هاد لا غام هي انها سان سولفات سان بارابين اي سان سيليكون. يعني الا كنتي دايره زعما نقولوا بروتين كيراتين دايره ليساج هادي راها تنفعك سورتو الا كان الشعر ديالك او ميم طون ما حد قدرتي فيه داك الليساج يعني فريمون متضرر اولا باغا الزغبه تنزل شي شويه. الايلاينر اللي دايره هو ايلاينر ديال ريفولوسيون. انا نوريه الكوافع فريمون غزال. شوفي غزال شتي نقول لك واحد المساله بالنسبه للايلاينر ديال ريفولوسيون الا زعما نقولوا غلطتي وبغيتي غير تمسحي راه خص ديماكيان واتر بروف باش كيتحيد فريمون سا بوج با والكحوليه ديالو رائعه. هو هذا راه ديجا حاطاه لكم في لو كونت انستغرام ديالي الا بغيتو تدخلوا تشوفوه النتيجه ديالو. الكحل ديالو غزال كيجي فيه الايلاينر والشويته ديالو. ندي لي ديالي باش نوريهم كيفاش داير من داخل. فوالا دونك قلنا الناس اللي دايرين البروتين كيراتين تانينو يستعملوا لي شامبوان سان سولفات
دونك بالنسبه لهاد لا غام ديال الاسره راه فريمون معروفه، الا دخلتوا اصلا الكونت ديال ليلى حديوي راه غتلقاو ديجا هكا كتهضر عليه. هاد لا غام هادي سينو فيهم شكيلات، كيكون فيهم بور شوفو غرا، بور شوفو سيك، بور شوفو كولوري، مون فيهم بزاف د الاشكال. دونك كما قلنا الايلاينر هو هذا، وكتجي طويصه والبانسو ديالها، دونك كتجي طويصه والبانسو ديالها، والكحل ديالو كحل تيتان كي تنقولوا حنا مكانسه، كحل تيتان فريمون غزال. الثمن ديالو 120 درهم. ربي يخليك هند داك بيضه، و اوريجينال بطبيعه الحال، وما فيه شي كوبي لحد الساعه. الكوبي في ريفولوشن كاين في جل ديال الحجبان، ولكن في جل الايلاينر ما فيه شي كوبي. دونك هذا بالنسبه اللي دايره انا دابا. بدنا نبدلو شي شويه، نخدمو شويه العوينات يا لالا. دونك بركه من الاي شادوز. دونك هذا بالنسبه لي شامبوان. اعطيني الاخرين اللي فيهم الشامبوان والماسك. بالنسبه للكوفري ديال الاسره شحال؟ دونك الكوفري ديال الاسره اللي فيه الشامبوان والماسك والسيروم داير 400 درهم، 400 درهم. وإلا بغيتي كو لو شامبوان اي الماسك دونك كاين يا لاله هذا بور شوفو كولوري البنات اللي صابغين شعرهم. فوالا اكزاكتومون يا مينا 400 درهم. الايلاينر فيردوس داير 120 120. دونك هادو لا غام اللي كتكون فيها الشامبوان والماسك كما غتقراو هنا، زيرو سولفات، زيرو بارابين اي زيرو سيليكون. دونك هادو راهم اون بروموسيون دايرين 200 درهم. دونك فيهم هذا الناس اللي صابغين شعرهم غيعزلوا هذا، ها هو غتقراو هنا شوفو كولوري. بالنسبه للبنات اللي كيكونوا داروا الليساج وتزيت ليهم شعرهم، يعني كيغسلوه اليوم لا غد ليه كيهبط، دونك غيديروا بور شوفو غرا. ربي يخليك فاتين، انا لي ماش ديالي كنصاوبهم عند بهيجه في الانوار، الا بغيتيها نعطيك النميره ديالها. دونك هادو راهم اون بروموسيون، فيهم شامبوان وفيهم الماسك ب 200 درهم. والبنات اللي كيسولوني على لي ماش ديالي، انا راه ما يمكنش ندير لي ماش وما نديرش شامبوان بلو، باسكو الشامبوان بلو هو اللي كيرد ليا اللون ديالهم هكا داير. دونك هادو شامبوان بلو سيلفر ديالهم. دونك لي غام اي وحده كتعزل لا غام اللي مناسبه لها الشعر ديالها، سوا مصبوغ سوا ناشف سوا مزيت سوا مزعر، المهم كتعزلي اللي غتستافدي منه، ماشي غتشري شامبوان وتحطيه. دونك هذا عاوتاني الشعر اللي كيكون ناشف، ها ما تقراو هنا شوفو سيك. ميرسي كوثر. اهلا امينه حبيبه. انا كما كنقول لكم انا عارفه بان الاكثريه ديالكم غيكونوا مازالين خارجين ولا كيتقداو، ولا بنادم الله يحسن العوانين لا خارج من خدمته غادي كيتجارى. دونك في هذا الوقيته ما مناسبش اللايف مع السبعه، ولكن ماشي مشكل. كما قلت لكم كونوا تم بعد جالسين وعاودوه على خاطركم. اي مدينه اختي امينه كنصيفطوا لها في البوسطه. اكزاكتومون ينوتراليز لورانج، ما كيبقاوش عندك هذوك لي غوفلي اورانج، اولا مثلا شي بلاصه اللي كيكون ما كتشدش فيها البرودوي ديال لي ميش. دونك السيلفر كيعاون اولا كيخلي لك اللون كامل زويون، وانتي ديك الساعه ملي كتوصلي لديك الريزولطا اللي بغيتي كتحبسيه. واحسن حاجه هو انه واخا سيلفر هو سون سولفات، باسكو كاينين دي سيلفر اولا دي شامبوان سيلفر كنستعملوهم كتلقاو فيهم لي بارابين ولي سيلفر وهذا والسيليكون اي تو. دونك بحال داك الليساج ديالكم كيتضرب في الزيرو. الا كان شعرك حبيبتي ناشف نعطيك لا غام اللي بور شوفو سيك. بصحتك وراحتك اختي كاوثر بصحه. الوغ ابخي غندوزو لي شامبوان كما قلت لكم كل وحده والشعر ديالها. كاينه هاد لا غام ديال لوريال حتى هي راها سون سولفات، كاينه هادي ديال شيا مواتور حتى هي فيها ما فيهاش سولفات، كاينه ديال بالميرس. المهم كاينين بزاف اشكال. كاين الكيراتين سيستم. دونك بالنسبه لي شامبوان اللي كتكونوا خاصين بالناس ديال الكيراتين كيبداو يا لاله من 100 درهم وانتي طالعه، من 100 درهم وانتي طالعه. داكوغ. دونك دابا غندوزو العنايه بالوجه. العنايه بالوجه. اختي سلمى حنا في حمريه، الا كنتي بنت مكناس الكوميساريه الكبيره ديال حمريه سونطرال. دونك الدرب اللي لاصق عليها راه كاين تما واحد دار الضريبه معروفه، غير توقفي حدا دار الضريبه غيبان لك واحد الباساج سميتو ناهد، غتدخلي لاله لداك الباساج وغتلقاي المحل ديال الناس سميتو مكناش. بغيتي تواصلي معايا اختي امينه ما عليك الا انك تهضري معايا في الواتساب. النمره ديالي 06 19 23 36 76. ربي يخليك حبيبه ديالي. غنوريكم الموديل قريب. دونك ديما جلي الباتي راكم عارفين.
من عند صفاء. ولا بغيتوا زعما الموديل تشوفوه اون ديتاي ما عليكم الا تدخلوا الانستغرام ديالي. ربي يخليك. اهلا وسهلا. صافا انت بخير؟ جيتي لقيت قلت لي اميره مزيان. اميره صافا مزيان لاباس عليك؟ الحمد لله. هي لايف الله يفرح حبيبتي. ايوا ربي ما يعاون. بقيتيش كديري الجمعه؟ لا الخميس شحال هادي حبسنا الجمعه، شحال هادي حبسنا الجمعه ما نديرو الخميس. كلشي مزيان حبيبتي لاله يخطيك. غير زين عندك ندادر. ما هي توريك اميره جبدي لها حبيبتي تقيس صافي انا نتكلم. كيكرواه ربي يخليك الزيت. شكون معك درتي كيكو؟ هما هذوك راه هما مات سيفور. لا شويه ماشي مات بحال دومي مات. هذاك داير 50. ديك ما غتبدا بديت رانا معليش. ربي يخليك اختي كريمه شكرا بزاف. دونك فوالا ابخي غنكملوا يا لالا بور تو سكي كونسيرن لو فيزاج. لو فيزاج يا لالا اللي هو اساسي واساسي جدا ديروه قبل كما كنقول لكم. لو غوماج ديالكم كنديروه 3 المرات في السيمانه، دونك 3 المرات. بالنسبه لهذا الوقت اللي كيكون مازال فيه بارد الحال كنساو شي شويه الماء، الوغ كو الماء راه هو تري امبورطون باش لابو ديالكم ما كتنشفش. ومن بعد يا لالا ملي كديري الاساسيات يعني كديري الكوماج ديالك كديري الترطيب ديالك، من وراه عاد كندوزو الحويجات ديال الماكياج. ربي يخليك عفاف حبيبه شكرا. دونك غنهضر لكم على هذا سي ان تونر. دونك بالنسبه لي طونر كنديروهم يا لالا في هذوك لي كوطون ديسك وكنمسحوا بهم الوجيه مزيان، سورتو هاد البليصات هادو اللي كيكونوا فيهم الشوائب، وكينظف لينا الوجه. يعني ملي كنحطوا عليه المكياج كيعطيك واحد ليفي اكلا. دونك ملي كتعرفوا هذوك لي برودوي اللي كنستعملوا حنا مثلا ملي كتبغي ديري مكياج لشي انفيتي ولا عروسه ولا هذا، هاد المسائل ضروريين جدا، لان فريمون كتاكدي بان البشره راها نقيه 100%، ما كتحطيش المكياج عليها غير هكاك. اون بلوس كتعطينا واحد ليفي زوين يعني ملي كتحطي الفون دو طون كيجي غزال. ميرسي بوكو لاله سعاد، نهار كبير هذا حبيبتي، الله يكبر بك شكرا بزاف. دونك بالنسبه لهاد لي طونر اصلا لا كونتيتي ديالهم راها كبيره. دونك بالنسبه للثمن ديال 200 درهم 200 درهم. وهاد لي برودوي هادو هما الاساسيين باش الفون دو طون اللي عندكم ما كتظلموش، حيت شحال من فون دو طون كيكون زوين ولكن ملي كتجي كتحطيه على وجهك نيشان ما ميدغاتي ما فيه ما ممسوح ما حتى شي حاجه بحال كتظلمي داك المنتج. دونك حاولوا ان كل حاجه تعطيوها وقيتها. دونك بالنسبه لهاد لي طونر واخا الثمن ديالهم 200 درهم ولكن راه غيضرب لك على الاقل واحد 8 شهور، فريمون 8 شهور. انا عندي اصلا غير صغير وكيضرب لي خير الله. ربي يخليك سلمى حبيبه شكرا بزاف. لا عندي دنيا ليكيفالون ديالهم ديال ريفولوشن حنا نهضروا عليهم دابا تو دو سويت. دونك بالنسبه لي طونر قلنا كينظفوا الوجه كيعطيو واحد ليكلا وكيحيدوا الشوائب. ابخي ملي كتحطي الماكياج ديالك كيجي رائع. دونك هذا بالنسبه للطونر. كاين واحد الطونر اخر هذا بالنسبه لاغام بيوري راها معروفه. دونك هذا الثمن ديالو 140 درهم حتى هو طونر، ها هو غتقراوه هنا. وهادو اللي زوين فيهم هو ان كما قلنا ملي كنبريباريو لابو ديالنا ملي كنبغيو نحطوا الفون دو طون، الناس اللي عندهم المسام محلولين هذا راه كيسدهم. يعني كديريه هو الاول في الكوطون ديسك ديالك وكدوزي على هاد البليصات ولا لا زون اللي كتكون عندك ميدمه. وبالنسبه لي بور كيتسدوا. دونك الثمن ديالو 140 درهم. وإلا بغيتي فهمتي تهلاي في راسك اكثر كاين هذا ديال بيكسي. دونك ديال بيكسي وفيه الشكيلات، كاين اللي بالفيتامين سي فين هو، لا كاين اللي في الكولاجين. بالنسبه مثلا العيالات هكا نقولوا بعقلهم شويه ياخذوا هذا ديال الكولاجين رائع. دونك 220 درهم. وكاين هذا اللي كيبغيو فهمتي اباز ناتوريل حتى هو، دونك 220 درهم. دونك هادو كلهم حويجات كنديروهم ضروري في الاول باش نعتنيو بالبشره ديالنا وباش منين نحطو يا لاله داك المكياج يجي كيحمق. لي لونتي واخا اختي انا نوريهم لكم دابا. سي كوم ان نيتويان يمينه مي il n'est pas moussant, c'est ce que je veux dire. ما كيرغويش. ابخي غندوزو لهاد لي برودوي هادو. الوغ بالنسبه لهاد لي برودوي هادو سي كوم سي ليكيفالون ديال اورديناري، غير هادو الثمن ديالهم شي شويه مرفق. دونك غنهضروا على هذا هو الاول بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال المسام محلوله.
بنات اللي كيقلبوا ديما على يديروا لي كارو ديال الثلج، اللي كيديروا مطيشه، اللي كيديروا البرايمر. دونك هادو دي سيروم كديروهم يا لاله، منها كتيدغاتي لابو ديالك، ومنها يا لاله كيتسدوا لك المسام باش انت منين كتحطي اونكور اون فوا الماكياج ديالك كيجي الماكياج روعه. دونك هادو الثمن ديالهم 120 درهم، وهذا بالضبط الناس اللي عندهم المسام محلوله، غير باش كل وحده تاخذ اللي يصلح لها. داكوغ. الوغ بالنسبه لهذا اللي لي هادو الفاغابوبيير، الا بغيتي اختي مريم نوريك الفاغابوبيير ديال ريفولوشن، الثمن ديالهم مرفق زوينين، دايرين 80 درهم وفي نفس الوقت اصليين. بالنسبه لادريس والنيميرو التليفون صيفط لي في واتساب حبيبتي ونعطيك نمرتها. مرحبا. ولا دخلي الفيسبوك راه غتلقاي صفاء فلوريدا الشبيه. الوغ بالنسبه لهاد السيروم هذا الزرق، هذا سبيسيال بالنسبه للناس اللي عندهم لي طاش، اللي عندهم لابو بوتيت بقات شويه د ليسين فاتيغ، اللي كيكون مثلا الصيف والتبرونزا والوجه ديالها ما بغاش يصفى. دونك هذا كيدار سبيسيالمون بالليل. دونك هذه بحال زيت ريباراتريس، يعني اي ديفو عندك في لابو ولا مثلا حبيبات كيخليو لك البليصه ديالهم، ولا كما قلت لكم السموريه ديال الصيف ما كيبغيش الوجه يصفى. دونك هذا كنديروه بالليل. دونك هذا بالليل. وبالنسبه للثمن كما قلنا الاول 120 درهم، هذا الزرق 170 درهم، 170 درهم. ومن بعد يا لاله غندوزو الناس اللي عندهم مشكل ديال لا بارتي دو كونتور دي زيو، يعني عنده هاد البلاصه مثلا كلها فراجيل، كتلقاي عندهم لي سيرن ما كيبغيوش يتحيدوا، كدير لانتي سيرن ديما مشقق. دونك كنصحكم بهذا السيروم هذا اللي هو سبيسيال كونتور دي زيو، يعني كنديروه غير في المنطقه ديال العينين ولا ديال هاد الجفن، ماشي ديال العينين، ما تقطريش في وسط عينيك. دونك الثمن ديالو 120 درهم. دونك هادو بالنسبه لي سيروم اللي قلت لكم غنوريكم. وبالنسبه للحويجات اللي هما ضروريين قبل ما نفكروا اننا نشريو الماكياج، قبل ما نفكروا، بالنسبه لي غوماج لي نيتوايون كتختاري ديما لو نيتوايون اي الغوماج ديالك ولا الماسك ديالك اللي زعما غينفعك. الا كانت لابو ديالك دهنيه ما غتمشيش وتاخدي مثلا واحد اللي غيزيد يدهنها لك بالكوك ولا بالقهوه او هذا، لا كتاخدي حويجه اللي غتنشفوا لك شويه. الا كان عندك لابو فيها لي بور محلولين غتاخدي الكوماج والماسك اللي سبيسيال الناس ديال لي بور. دونك ديما اختاروا الحويجه اللي نافعاكم نتوما، ماشي دارتها صاحبتي وتنفعاتها، لا راه صاحبتك تقدر تكون لابو ديالها ماشي بحالك. يا سي دو سويت اللي عندهم لابو فيها الحبوبه ولا لاكني ياخذوا عاوتاني حويجه اللي كتكون خفيفه شويه ما كتهيش ليهم الحبوب. يا سي دو سويت ممكن كثرت فيا الهضره اليوم، ولكن هادشي اللي عطا الله. وكما كنقول لكم ديما هادو حويجات اساسيين يا العيالات الا بغيتوا ان الماكياج ديالكم يصدق زوين، اولا ما ديريش كاع هذا الماكياج، غير لابو ديالك ملي كتكون نقيقيه وزويونه وهكا كتبري راه فريمون تديري غير عكاكر. ونبينا عليه السلام راه فريمون الوجه كيجي غزال. والماكياج راه كنخليوه للمناسبات، بحال دابا انا هكا، انا راه ما كندير الماكياج غير نهار الخميس، نهار اللايف هو اللي كندير فيه الماكياج. مسينا في وسط السيمانه كنحاول انني فريمون لابو ديالي نريحها، انني ندير جوستومون داكشي اللي خصو يدار بالليل. ما يمكنليش نعس بالماكياج، ضروري خص لابو تكون زعما نقولوا ديماكيات وتغسلات وترطبات، يعني هادشي كله حويجات انا عارفاكم بانكم تبارك الله عليكم كاملين كديروهم، ولكن ماشي مشكل، ما فيها باس نهضروا فيهم. دونك ابخي غنهضروا على هاد لا كريم هادي. دونك هادي بالنسبه لا كريم اللي كدار سورتو في هذا الجو اللي كيكون جو زعما كينشف لابو. دونك هادي بالعكس كديروها غير بالليل، ما كديروهاش بالنهار وبالليل. دونك هذه كديروها غير بالليل. والثمن ديالها دونك 150 درهم. دونك قلنا بالنسبه لابو اللي كتكون ناشفه ولا لا بغيتو تيدغاتيوها سورتو في هذا البرد. ملي كديريها ما كدهنيهاش، زعما ما كتحاوليش انك تدهنيها، كتخليها بحال ماسك في الوجه ديالك. ربي يخليك قرة عيني. مرحبا بالناس الجداد اللي اول مره بيتيت يشوفونا، وانتم راكم عارفين خلاص نتوما مالين الدار ولا فامي، راه فامي ديالنا الحمد لله صافي سنوات وحنا كنعرفوا بعضياتنا. وإلا كنتو جداد واول مره غتشوفوني مرحبا بكم. الا بغيتو تعرفوا علينا اكثر راه غتلقاو اللايفات كاملين مسجلين ديالي، وغتلقاو لي نيميرو التليفون ديالنا الا بغيتو تهضروا معنا، بغيتو تصيفطوا شي كوموند، وكنصيفطوا المدن كامله كما كنقول لكم. والناس في مكناس تقدروا تجيو عندنا في اي ساعه، كنخدموا النهار كامل، كنخدموا من 10:30 حتى 8 د الليل، على ما ان شاء الله يسالي هادشي. اهلا وسهلا اختي راجيه. جوج مرات في السيمانه.
دونك فوالا. دونك بالنسبه للحويجات اللي تا هما اساسيين هو اننا نظفوا الوجه ديالنا اولا نديروا لهم دي ماسك باش نغديو لابو ديالنا. هذا لو ماسك هذا كيدار غير بالليل وجوج مرات في السيمانه، ما كيدارش يوميا، دو فوا باغ سيمين. ربي يخليك اختي ليلى، الله يكبر بك، شكرا بزاف. ابخي غندوزو لهذا ديال الشاركول. دونك حتى هو سي ان ماسك وسي ان ماسك بوريفيان، يعني كينقي الوجه مزيان. حيت كاينين لي نيتوايون كنستعملوا لي نيتوايون اللي كنستعملوهم كل نهار باش كنغسلوا وجهنا، وكاينين لي ماسك بوريفيان اللي فريمون كيغديو لابو كينقيوها مزيان. دونك كاين هذا بالشاركول وتا هو نفس الثمن، وتا هو كيتستعمل جوج مرات في السيمانه ماكسيموم، ما كتفوتيش جوج المرات. فوالا. دونك كتخليه كديريه في الوجه ديالك، راكم عارفين الماسك ما بين 10 حتى 15 دقيقه حتى كي فريمون كتحسي به نشف، وكتقومي شي شويه وتغسليه. البنت اللي سولاتني على لي لونتي، الوغ لي لونتي انا ننصحك يا لاله بهادو ديال اناستازيا. دونك اللي زوين في اناستازيا هما ان الفاليديتي ديالهم ديال عام. بالنسبه للسودو كريم اختي حسنه، شوفي عندك كديريه المناطق الحساسه ياك، وكديريه لو فيزاج ديالك الا عندك وجهك فريمون بقاو فيه اثار ديال الحبوب او لا لاكني، المهم كتستعمليه بالطريقه اللي بغيتي. الا بغيتي ديريه في وجهك كديريه بالليل، صافي هادشي اللي غنقول لك. مي سينو المناطق الاخرين كديريهم زعما كي بغيتي، كدهني كريم عادي جدا. وحتى الا كانوا رجليك ناشفين ومشققين تقدري ديريهم ليه. الا كان شعرك ناشف وفيه القشره غتغسليه بشامبوان اللي يرطبوا لك شي شويه ويدموا لك. وبالنسبه للقشره يا لاله ما عليك غير باسبرو، غتاخدي كينه ديال اسبرو غتدقيها، غديريها مع شويه الشامبوان ديالك، تخلطيها تموسي بها شعرك واحد 5 دقائق وتشليه وما غتعاوديش تشوفي القشره. دونك هذا بالنسبه لي زاستوس. يديك الا كانت شدات فيها الشمس حاولي تستعملي سودو كريم ديريه بالليل غزال يبيض لك يديك. بغيتي تزيدي تعاوني غتاخدي واحد المعلقه ديال سودو كريم تزيدي عليها الزيت ديال اللوز الحلو، معلقه وواحد 2 قطيرات ديال اللوز الحلو، تخلطيهم في شي معلقه في شي طبيصيل ولا شي حاجه ودهني بهم يديك وتناسي. الوغ كنا كنهضروا يا لاله على لي لونتي. خلي هذاك سنبات. مرحبا اختي راجيه، مرحبا. ريبيت لاستوس واخا. الوغ الناس اللي عندهم القشره في الشعر ديالهم، لاستوس كي فريمون تيستي اي افيكاس اي ما عنده حتى زعما حتى ضرر. غتاخدوا هذيك الكينه ديال اسبرو المدوره اللي كتباع بدرهم عند مول الحانوت، اولا غتاخديها من لا فارماسي. دونك غتشدي لاله ديك الكينه ديال اسبرو وغتدقيها مزيان تتولي بودغ ياك. ومن غتكوني كتغسلي غتشدي ديك لابود غتكوني حاطاها في شي كويس ولا شي حاجه، غتزيدي معاها الشامبوان ديالك. دونك غتخلطي اسبرو الشامبوان وتضربي لاله واحد الرغوه لشعرك غترغوي شعرك مزيان وتجمعيه وتخليه واحد 5 دقائق عاد تشليه. ما تعاوديش تشوفي شي حاجه سميتها القشره صافي. تنقيه الوجه كاينين حبيبتي لي غوماج على حساب لابو ديالك، كل وحده والغوماج شنو كتختار. الا عندك لابو سونسيبل، الا عندك لابو غراس، عندك لابو سيش، عندك لابو فيها لاكني، المهم كتختاري الغوماج ديالك المناسب على حساب لابو. ما يمكنليش نهضر عليهم كاملين، راكم عارفين الوقت يداهمنا ودازت نص ساعه. لي لايف استوس واخا ان شاء الله. فوالا لي سانت ايفاس فيهم الشكل كاملين، اللي عندهم المسام محلوله، اللي عندهم لابو ناشفه، لابو دهنيه، اللي عندهم لي بور، المهم كلهم كاينين. دونك كنا كنهضروا يا لاله على هاد لي لونتي كما قلنا. بالنسبه لاناستازيا لي لونتي زوينين وخفافين في العين اول حاجه. ثاني حاجه انهم ديال عام ماشي ديال 3 شهور ماشي ديال 6 شهور. وغتبان لكم ها نتوما اللونتي ما كتبانش فريمون ترونسبارون، ما كاينش اللونتي كتبان لكم شي لونتي وراها كاينه اللونتي لداخل. اللي زوين فيها هو ان ملي كتحطوا اللونتي في العين تحلفي عليها ديالك لان ما فيهمش الكونتور. ها اول حاجه، مش اول، ثالث حاجه هذه قبل في اول حاجه. ربي يخليك اختي صفا ان شاء الله. دونك قلنا كيجي ملي كتحطيه ما كيبانش الكونتور، يعني فريمون كتجي غزال في العين. واللي زوين فيهم بلوس ان اللونتي خفيفه، ملي كتحطيها ما كتقنطكش فريمون، ما كتقنطكش وماشي كبيره بزاف.
لان حنا الاغلبيه ديال العيالات كتلقى المومو د العين صغير ما كتلقاهش كبير، كتاخدي اللونتي كتلقى كتفوت لك هما دي اخطاء كنديروها كاملين، ما يبقاش فيكم الحال. ولكن اللي زوين في هاد لي لونتي هادو هو ان هاد الشيء كله ما فيهمش. ان شاء الله اختي صفاء ضروري كنبارطاجي معكم، قسما بالله اي حاجه كنعرفها كنبارطاجيها معكم. ايفيكتيفمون هاد لي شامبوان اونتي بيليكولير ما كيكونوش افيكاس 100%، داكشي علاش كنزيدوا عليهم هكا شويه ديال لي زاستوس. البشره ديالك عاديه ماشي مشكل، تاخدي مثلا اي غوماج. انت الا كانت عندك البشره عاديه تاخدي مثلا ديال القهوه، تقدري تاخدي ديال الخوخ، المهم حويجه طبيعيه اللي ترطبوا لك ماشي عاوتاني تنشفوا لك. الوغ بالنسبه لهادو فيهم دي كولور رائعين، انا حطاهم اصلا في انستغرام ديالنا الا بغيتو تدخلوا تشوفوهم. الثمن ديالهم 100 درهم وفيهم بزاف ديال الشكيلات، كاين المارون، كاين نوازيت، كاين الكري، بون بزاف ديال الالوان فيهم. ما عليكم الا يا لاله تدخلوا لاباج ديالنا وتشوفوا لي كولور اللي بغيتو، اي حاجه بغيتو تصيفطوها لنا في الواتساب. مرحبا لاله صفاء، مرحبا. الوغ بالنسبه للماكياج، الوغ انا باش نعطيكم نيشان، انا هادشي ما كندرقوش، ما غنقول لك لا دوزي بريفي لا حتى شي حاجه. عندك لاله الا كنتي معروضه دونك ماكياج ديال العراضه بالشفار ديالو بالبريباراسيون د لابو. انا زعما الناس اللي كيديروا عندي الماكياج ما كنجيش ونحط لهم في وجههم نهائيا، يا ربي تسمح لي، انا الحاجه اللي ما نقدرش نديرها راسي ما نديرهاش للناس ابدا. يعني كتكون اون بريباراسيون د لابو، دونك كنبريباريو لابو فيها الماكياج دو ا ا زد اوريجينال، ما كنخدمش بالكوبي نهائيا، وكنخدم بالشفار. دونك هادشي كامل ماكياج انفيتي ب 100 درهم صافي. دونك هادشي اللي بغات كتاخذ الرونديفو، دونك سورتو الا كان السبت ولا الحد، الجمعه والسبت والحد ضروري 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 تعلمني اون سيمين افون، داكوغ. الا كانت في وسط السيمانه تعلمني واحد يومين ولا 3 ايام. دونك هذا بالنسبه لي رونديفو. الاثمنه قلنا ماكياج انفيتي ب 100 درهم، فيه بريباراسيون د لابو، ماكياج كله اوريجينال وبالشفار 3 دي، ماشي شفار عاديين، يعني الشفار بحال اللي كندير انا، يعني فريمون تستعمليهم حتى 10 د المرات ماشي مشكل. والثمن 100 درهم. بالنسبه للعرايسات، العرايسات هذاك كيبقى على حساب واش غتمشي عندها، يعني كيدار اكومبانيومون كتخدمي لها في الدار عندها وكتبدلي لها الماكياج مع اللبسات، اولا كتجي عندي هي كدير الماكياج ديالها وتمشي بحالاتها. دونك الا كانت غتجي عندي لهنا المحل دير ماكياجها وتمشي بحالاتها 200 درهم للعرايسات صافي. وبالنسبه لاكومبانيمون هذا كيكون فيه على حساب واش في مكناس، واش خارج مكناس، واش بعيده، واش شحال من ساعه غتضربي عندها. المهم هادو كلهم تفاصيل، وربي اللي شاهد الا كندير زعما اكثر من جهدي، اسافوار كو كنخدم فريمون دي برودوي غاليين، ولكن ماشي خساره فيكم. ربي يخليك اختي، الله يكبر بك، ومرحبا انت اختي صفاء. الا كنتي ماشي في مكناس مرحبا والف مرحبا. دونك كما قلت لكم بغيتو تعرفوا الخدمه ديالي اولا تشوفوا الخدمه ديالي، ما عليكم الا دوزوا الانستغرام ديالي بيرسونيل. دونك بالنسبه للسلعه الا بغيتو تشوفوا لي زارتيكل بالاثمنه ديالهم @مكناس-لويت شوب 25. بغيتو تشوفوا الخدمه ديالي د الماكياج @غيزلان @dgdeg. دونك سميتي وكنيتي صافي. دونك غنكملوا اللي كانوا سولوني ديك المره على لونتيسير ديال كيكو. دونك ها هو كاين وفيه الدرجات. دونك هذا انتيسير ديال كيكو. بالنسبه للانتيسير انا البنات اتونسيون كما كنقول لكم، الا كانت عندكم هاد البلاصه ناشفه راه الانتيسير ما كيجيش زوين. ان شاء الله اختي يمينه ان شاء الله حبيبتي، الله يجيبكم حبيبتي على خير كاملين نتوما اللي خارج المغرب. حنا عارفين بان هاد الكورونا وهذا الشيء راه فريمون اثرت على بزاف ديال الناس، والناس اللي حسوا بها اكثر هما اللي خارج المغرب، باسكو راه بزاف الناس ما شافوش حبابهم وحنا توحشناكم. ايوا ان شاء الله ان شاء الله حبيبتي دابا كلشي يفوت. دونك هذا بالنسبه للانتيساند كيكو داير 60 درهم. اللي سولاتني على لي باليت غنوريهم لك دابا. مرحبا والف مرحبا اختي سكينه، الله يفرحها حبيبتي كل بنيته وكل وليه. انستغرام ديالي واخا حبيبتي انا نحطو لك، دونك @غيزلان.dgdeg. كتبي لي في كومونتير عافاك. كان صعب الحجبان بيان سور. الله يكبر بك اختي سلمى، شكرا بزاف. ها انت انا نحط لك دابا الانستغرام ديالنا بجوج، غنحط لك ديال مكناس شوب اللي فيه السلعه، ونحط لك الاخر اللي فيه لو كونط بيرسونيل ديالي.
وكما كنقول لكم راه في اللايف دي فوا كنحاول نزرب، لان سورتو ساعه المكانه ما كافياش. اي وحده احتاجت شي نصيحه ولا بغيت غير تسول، راه التسوال ما كنخلصوش عليه حنا الفلوس. ما عليك الا دخلي الواتساب حبيبتي ومرحبا والف مرحبا. واللي كنقول لكم خارج مكناس راه كنصيفطو في الامانه في البوسطه، دونك حتى كتوصلك الكوليه لباب الدار ولا كتمشي لاجونس تاخديها عاد كتخلصي. دونك فوالا ها هي @مكناس تيغي دويت شوب 25، هذا ديال السلعه باش تشوفي لي زارتيكل اللي كنبيعو، لي بروموسيون كيكونوا مثلا لي غيفواي، ممكن يكونوا بزاف د الحويجات. والكونت الثاني غنحط لكم ديال الماكياج ديالي، يعني فيه الخدمات ديالي. سيغت ما غنحطش كلشي، راكم عارفين ماشي كلشي كيبغي يتصور، ولكن المهم راه باينه الخدمه ديالي راها باينه. Alors pour camoufler les rides عندك يا لالا زعما انا بيرسونيلمون احسن حل لقيته في لي سيرن هو البيكين اويل. انا نوريه لك، رائع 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 جدا. غير هو ما يصلحش البشره الدهنيه صافي، فقط البشره اللي كتكون دهنيه كيدار لها حويجات اخرين. الوغ هاد الزويته هادي يا لالا كنستعملوها بحال دابا نقول لك مثال انا كنكون يلا غندير الماكياج، دونك ملي كنبغي يلا ندير الماكياج كندير واحد هي 2 قطيرات غير من هنا ومن هنا، 2 قطيرات. دونك كنيدغاطيه مزيان وكنخليه فريمون، كنخليه هاد البلاصه كما هي، وكنمشي كنطراسي حجباني ياك، ونقدر نخدم عيني كاريمون، وحتى كنسالي العين ديالي حيت انا كنخدم العينين هما الاولين، عاد كنهبط لو فيزاج. دونك ملي كنهبط انا نخدم الفون دو طون لوتيس راه كنلقى ديجا شربات هاد البلاصه هاد الزويته. دونك هذه الثمن ديالها 120 درهم، واخا تبان لكم هكا صغيره ولكن حنا راه ما كنستعملوا فيها حتى شي حاجه. 2 قطيرات 2 قطيرات كافيين. لا الا بغيتي حبيبتي تنيطوي وجهك ديما الغسول ماشي الصابونه، الصابونه كتنشف الوجه. شكرا ام سليمان الله يخطيك، الله يكبر بك ساريتك بيضه، الله يخطيك الحبيبه ديالي الله يخطيك. هانتي يا لاله وشوفي ليا. دونك هادو بالنسبه للكميمات، والظهر كيجي بحال هكا. الموديل راه ديجا حاطاه في انستغرام الا بغيتو تدخلوا تشوفوه. الله يبارك فيك اختي فاطمه، شكرا بزاف الله يكبر بك. pour les cernes كاين لو تريتمون لو سيروم اللي كنديرو بور كونتور دي يو، وكاين هذاك لو بيكين اويل هو اللي كنديروه بور هيدراتي هاد لا بارتي باش ملي كنحطو الماكياج ديالها كيجي زوين. مرحبا بناس الرباط لاله سعاد، مرحبا. الوغ الناس اللي عندهم مشكل ديال الشعر اللي كيكون عندهم مثلا كيطيح بزاف، دونك كاينين لي غوميس هما دي كومبليمون اليمونتير. دونك هادو مكملات غذائيه، يعني الحويجات اللي ناقصين حنايا في الماكله اولا الفيتامينات اللي ما كناخذوهمش كنحاولوا اننا نعوضوهم بمكملات غذائيه اللي زوين فيهم هما انهم طبيعيين ما تخافوش منهم. ثاني حاجه ان لي غوميس زوينين بالنسبه للعيالات اللي كيكون عندهم الشعر كيطيح، بالنسبه للطفال اللي كيتهرسوا. دونك فريمون غزالين كيجيو بحال دي بونبون هكا، دي بونبون ماشي بحال دي بونبون نيشان داكم ياكلوا ولادكم. دونك هادو الثمن ديالهم 200 درهم. واللي زوين هما انهم ديال امريكان. دخلوا وشوفوا باكين اكزاكتومون يمين سي صا، رانا حاطاه في لاباج. دونك هذا الثمن ديالو 200 درهم كما قلنا بالنسبه للبنات اللي كيبغيو الشعر ديالهم يقوى، اللي عندهم كيعكز ما كيطوالش. وكاينين حتى هادو هيرتامين، دونك هذا 420 درهم. دونك هادو حتى هما دي كومبريمي، دونك كينات ماشي حليوات، كينات. دونك هادو 420 درهم. بالنسبه لي كومبليمون اليمونتير فيهم بزاف ديال الاشكال، فريمون فيهم بزاف ديال الاشكال، كيبقى على حساب الضرر. يعني واش وصلتي لمرحله انك خصك تاخدي لي غوميس اولا تاخدي لي كومبريمي. 6 شويه قاصحه لاله سعاد الا كانت عندها 6 باسكو نورمالمون لي كومبليمون اليمونتير اون لي كومونس ا بارتير دو 18 ans كنقدروا اننا نبداو ناخذوا هاد لي كومبريمي. بالنسبه للمراه الحامله اولا اللي كترضع مع استشاره ديال الطبيب ديالها ما كتجيش وكتاخذو. لا اختي فاطمه ما عنديش هاد الزيت الفطريات، لا خصك تشوفي عند بارا
بحال هاد التويشيات كتشوفوهم عند بار. عطيني لي بارفان ديال العود بالنسبه بلاتي لي باليت بلاتي، جبدي لي دوك ديال 80 درهم كاملين. سمحي لي البنت اللي كانت سولاتني على لي باليت فاغا بوبيير نسيتك. فوالا اكزاكتومون ام كنزه، هادو هما اللي قلنا الا كان شعركم كيطيح دونك كتاخذوا سوا لي غوميس سوا لي كومبريمي على حساب. راه لي كومبريمي كتاخذيهم الا كنتي فريمون القروعيه بدات كتبان لك، هذاك المرحله سطاد الاخر صافي سطاد الوحش. الا كان يلا بديتي كتحسي بان شعرك كيطيح ويلا بدا شي شويه ما كيخلفلكش، بداي بلي غوميس باسكو لي غوميس راهم كافيين الا كانت الشعر ديالك ما وصلش لديك المرحله الخايبه. واي استشاره حبيبتي ام كنزه ما عليك الا تهضري معايا في الواتساب، وديك الساعه على الراس والعين انا نقول لك ديك الساعه شنو يصلح لك. انا غنوريكم لي فاغا بوبيير. وبالنسبه للبارطاج ديالكم كما كنقول لكم راه كتبارطاجيو توت اون سيمين، يعني من دابا وانتم كتبارطاجيو كيتحسب لكم لو بارطاج. برودوي بور بوان نوار كاينين نيتوايان وكاين ماسك، وهو ماسك غوماج ولا ديري لا احسن سنيده في العالم، ولكن ما تكونش سنيده حبه غليظه، تكون حبه رقيقه ياك، وديري معاها الزيت البلديه. دونك الزيت البلديه وسنيده، وكضربي ان غوماج سنيده رقيقه صافي هادشي اللي غنقول لك، وضربي ان غوماج فاعل تاعك. سينا بغيتي زعما شي حاجه اخرى كاينين لي سانت ايفست رائعين، كاينين دباليات غزالين، نيتروجينا، المهم نيفيا، كاينين بزاف ديال الاشكال. حنايا لالا كاينين في حمريه في مدينه مكناس، بعدا اول حاجه في مدينه مكناس بحال سميت لاباج ديالنا مكناس شوب. دونك يا لالا كتعرفي الكوميساريه الكبيره ديال مكناس ماشي جديده اللي في المنصور، لا القديمه اللي كانت في حمريه، غير توقفي حدا الكوميساريه دخلي مع الدرب اللي لاصق عليها كاين تما واحد دار الضريبه، وغتوقفي حدا دار الضريبه غيبان لك الباساج. ولا بغيتي تجي من الجهه الاخرى راه كاينين صحاب المعقوده، اوتيل الريف، بالي دي كلاس، ممكن بزاف د الحويجات قرابين لنا. ما عرفتيش غتكتبي في جوجل مابس غتكتبي مكناس شوب حمريه وغتلقاي زعما الطريق. واش غنقول لك يا نوزبان فاتك شحال من حويجه. المهم ماشي مشكل، غنخلي لكم نسجل لايف وعاودوا على خاطركم. غنوريكم هاد لي باليت هادو ديال ريفولوشن اللي هما اصليين دونك اوريجينال، بيغمونطاسيون ديالهم مخيره مخيره مخيره، انا اصلا كنخدم بهم، و فيهم بزاف ديال الاشكال، يعني كتاخدي بالحويجه اللي انت غتستافدي منها، ماشي بالضروري تاخدي اون باليت اللي فيها الوان ما غتستعمليهمش. والاهم في هذا الشيء كامل هو ان الثمن ديالهم مناسب، 80 درهم فقط. ميرسي يا مينا كبيده، لا سيمين بروشين ان شاء الله. مرحبا حبيبه ديالي، غوبوز توا. الوغ بالنسبه شنو هادي زوجيها اميره زوجيها، غديري يا لاله كما قلت للبنات دابا سنيده والزيت البلديه، غتقومي لي ليفر ديالك قومي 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 مزيان ياك، وغتصاوبي يا لاله في دارك شويه ديال العكار الفاسي مع الفازلين، وغتبقاي ديريه كل ليله صافي. هادشي اللي غنقدر نقول لك. مرحبا كون تشوفو يا مينا كبيده. دونك نكملوا بالنسبه لهاد لي باليت دايرين 80 درهم 80 درهم كما كتشوفوا اللوينات ديالهم ولا اروع. دونك هذه الاولى، هذه الثانيه، مرحبا حبيبتي مرحبا، هذه الثالثه. اللوينات بيغمونطاسيون ديالهم البنات تاخذوهم على ضمانتي، فريمون على ضمانتي، بيغمونطاسيون ديالهم روعه روعه، يعني فريمون ما كتبقايش جالسه كدوري في البانسو، راه غير شويه وكتبداي تخدمي اللون هو هذاك. دونك هادي كاينه، هادي اللي كلها مات بالنسبه للبنات اللي كيبغيو لي كولور مات. لا الا كانت البشره ديالك جافه ما تقربيش للصابونه نهائيا اختي سهام، غديري غسول ديال الوجه اللي كيكون جاف، اللي كيكون فيه لي فخوي، اللي كيكون فيه حويجه الكوك ولا هذا اللي غتزيد ترطب لك وجهك، ماشي الصابونه، الصابونه ينسايها. دونك هادي كلها مات، هاد لاباليت كلها مات وكلهم 80 درهم. اختاروا تخيروا، شوفوا نتوما شنو كتبغيو في لي كولور، شنو الحويجات اللي كترتاحوا فيهم. وغير سمحوا لي انا كنعرف بان اللايف ما كنوريوش فيه كلشي، ولكن الغالب الله هاد الساعه د المكانه ما كنعرفوهاش كاع كيفاش كطير، والثمانيه راكم عارفين خصنا نكونوا سادين. ايوا رجا في الله. مو الخبار في راسكم.
الا كان الشعر ديالك ناشف اختي غديري كاين الماسك ديال الالوي فيرا، كاين الماسك ديال الكوك، كاينين هكا مثلا كديري خلطات طبيعيه وكتزيدي معاهم واحد شويه ديال الزيوت، ممكن شلا ما يدار. والو يا اختي فاتي، شوفي انا اي حاجه فيها الصباغه فيها داكشي ديال الكولوراسيون الشعر ما كنفهمش فيه حتى شي حاجه، وهذا الشيء علاش انا ما كنبيعش صباغه الشعر عندي في المحل، حيت فريمون ما كنفهمش فيها. دونك كنحاول نبيع الحاجه اللي كنفهم فيها واللي حتى اللي سولني نقدر نعرف شكون نقول له. واخا اختي جميله انا نكتب لك نمره التليفون ديال صفاء، كتبيها لها اختي في الكومونتير. دونك اي حاجه الصراحه الحمد لله كنفهم فيها الا الشعر زعما الكولوراسيون الصبايغ اللي داير الحمر وبغى يردو كحل شنو يدير، ولا اللي بغى يحيد اللون، فريمون ما كنفهمش، لاني انا اصلا كندير ديما لاماش، عمري ما صبغت شعري باش نكون كنفهم فيه. غير سمحي لي يا اختي جميله، ماشي جميله ما عرفتش سميتها الاخرى. المهم غنكملوا هادو فيهم كما قلت لكم بزاف ديال اللوينات، وكتختاروا نتوما بذوقكم وكتختاروا اللوينات اللي نتوما باغيين تعلموا زعما تعلموا فيهم الحويجات. دونك هادي سي اون كولور زعما سي اون باليت اللي فيها بزاف ديال لي كولور بوتيت ارتستيك، ولكن راه كيجيو رائعين فريمون كيجيو رائعين، وبقاو تاوزيو شي شويه، راه فريمون الماكياج كيبغي شويه ديال الزعامه. المهم كلهم 80 درهم وكلهم اوريجينال، كلهم اوريجينال. اختي لطيفه عاودي كتبي لي الكومونتير ديالك راه ما شفتوش. الباساج ديالنا لا ماشي خمليشي، سلام الزين، ماشي خمليشي، لا خمليشي كاين لها في جهه تعلال بن عبد الله، حنا كاينين من هاد الجهه، جهه الكوميساريه سونطرال. ولا لا جيتي من جهه الدرب ديال صحاب المعقوده راه غتدخلي لك. المهم صحاب المعقوده خليهم وطلعي نيشان بحال غادا البالي دي كلاص غتلقاي المحل ديالنا، بلوتو راه هي قيصريه، غتدخلي القيصريه وتلقاي المحل. ان شاء الله اختي نوها ان شاء الله، دعي معايا كيسي كلشي ممكن، كلشي ممكن. واخا انا الصراحه الفكره ديالي ماشي انني ندير صالون، باسكو الا درت صالون دونك غنهمل هنايا المحل ديالي، وهذا هو الاصل فهمتي. دونك هذا الشيء علاش. الوغ بالنسبه للعطور لي بارفان كيكونوا المهم كاين كل واحد والذوق ديالو. انا الحاجه اللي نقدر نقول لك هو ان سورتو لي بارفان عمرك ما تاخذيهم باختيار شي حد، ديما اختاريهم بذوقك انت، باسكو لو بارفان ملي كديريه بوتيت انت على لحمك راه ماشي هو انا فهمتيني، سي با لا ميم شوز. نقدر نقول لك انا مثلا كنحماق على الروايح د العود، وكاينين الناس اللي ما كيبغيوش الروايح د العود كيضروهم في راسهم فهمتيني. يعني ديما لي بارفان اختاروهم نتوما، يعني انت اللي ترشيه وانت اللي تشميه وانت اللي ديري. ربي يخليك حنان، سي ان غلوس، سي ان غلوس دو سيفور. هو ماشي مات، هو دومي مات، ما كيجيش مات 100%، غير بوتيت هكا في الكاميرا كيبان لكم مات، مي هو ماشي مات. اهلا ام اخلاص، فين هو داك السميله ديال البارطاج؟ سمحوا لي بيكسي داير 220. يا دي صافي لقيتها مرحبا بام اخلاص عندنا، مرحبا نهار كبير هذا، الله يبارك فيك الله يخطيك. بون بالنسبه للنيولوك انا قطعت شعري عند الحاج كرنك، دونك هما غير قرابين ليا، الصالون عندهم غزال ايبيلاسيون طفيرات داكشي معتبر. انا نقول لك حبيبتي لا ريفيرونس بقاي معايا. الله يا ربي، هو هذا حمر نيت. ماشي شي حاجه حمر نيت. الوغ بيان سور غنخليكم لايف وعاودوه بشويه بشويه. لا بالعكس، شوفي الا كان عندك مثلا الوجه سميمر شويه بحالي هكا قمحيه، والا كانت عندك الشعر دهني، فريمون راه الحل الوحيد هو لاماش. لان انا مثلا شعري اصلي بلا لاماش بلا حتى شي حاجه كندوز به 24 ساعه ما كاملاش،
كيتزيت. دونك فريمون لي ميش كيخليو شويه او موان سميتي البروشينغ ديال كيشاد وبالنسبه لي سومر بحال هكا كيفتح لهم الوجه. لو شامبوان اللي خصك ديري الا كنتي غديري لي ميش ديري السيلفر، شامبوان سيلفر باش يعطيك الوين زويون، باش كيحيد هذيك لا كولور ليمونيه من الشعر. جيل ايلاينر هو هذا اللي دايره كما كتشوفوا راه فريمون كحل كحل كحل، اللون ديالو رائع. شوفوا الكحوليه ديالو كيفاش داير 120 درهم. دونك هذا راه ديالي كيبان لكم مقيوس. كيجي لو جيل ولو بانسو ديالو ب 120. مازال ما وصلوليش فاطمه الزهراء مازال، ولكن كيف بالي راه كيف بالي. ما غنساكش كوني هاني ما غنساكش. صافي الا كان شعرك كحل اصلي ماشي مصبوغ يشدوا فيه لي مش، الا كان مصبوغ بالنوار ما كيشدوش. السيلفر واخا انا نوريك. هانتي بلو شامبوان سيلفر اللي كنهضر عليه هو هذا، كيكون فيه الشامبوان والماسك ديالو ب 4000 ريال 200 درهم. هو هذا لو شامبوان بلو كيكون اللون ديالو موف، شتي اللون ديالو كيفاش داير. دونك هذاك اللون اللي كيكون اورانج في الشعر ما كيبقاش. ايوا هادشي اللي عطا الله. المهم ساعد المكانه راها سالات ياك. ما سخيتش بكم والله ما سخيت بكم، ولكن هادشي اللي عطا الله كما قلت لكم. شويه الصبر على ما يسالي هاد الكوفغ فو، وان شاء الله نبقاو نديرو لايف مجمعين فيه حتى للصباح ممتاز عيال. بغيت نقول بالنسبه للبنت اللي بارطاجات اكبر عدد شكرا لاله سهام هلالي. دونك سهام الهلالي ولا هلالي هي اللي ربحات في لو جو بارطاج. دونك تقدري تجي يا لاله من غدا تاخدي الكادو ديالك بحال البنات اللي كيجيو ديما. شكرا لكم كاملين، شكرا الناس الاوفياء المكناش شوب اللي مولفين ديما حاضرين، دوك السميات اللي ديما كاتبين لي كومونتير اللي يخطيكم. بور فير ان بون سوان بروتيين انا جو تو كونساي حبيبتي هناء بصالون كرمك. مرحبا مرحبا ام اخلاص عزيزه وغاليه. كما كاملين بكم، شكرا لكم بزاف. وبيان سور اللايف كما قلت لكم غنخلي لكم مسجل، عاودوه على خاطركم، خذوا مع لي كابتور ديروا بوز عاودوه. المهم شوفوا نتوما اللي بغيتو تشوفوا لي زارتيكل ديالنا، تعرفوا الاثمنه ديال كل حويجه. ما عليكم الا تدخلوا لو كونت انستغرام ديالنا، دونك @مكناس_shop25، سناب شات مكناس شوب، يوتيوب الا بغيتو تعلموا الماكياج، بغيتو تشوفوا لي زاستوس، دونك غتدخلوا اليوتيوب حتى هو مكناس شوب، وسينو فيسبوك مكناس شوب كذلك نفس السميه بارتو. وسمحوا لي على هاد داكشي ديال رابيدوس مي كما عندنا ما نديرو. كانت معكم غزلان مكناس شوب، تهلاو لي فراسكم، شكرا بزاف. نعاود بالنسبه للسميه اللي ربحات سهام هلالي. دونك سهام هلالي تقدري تجي حبيبتي من غدا، مرحبا والف مرحبا. وبالنسبه لاي وحده بغات سؤال بغات استفسار، سمحوا لي ما نقدرش نجاوب على لي كومونتير باسكو مشى الحال. دونك كتبوا لي غير في البريفي، نيميرو واتساب راه كنحطو لكم ديما 0619 23 36 76. وبالنسبه لي رونديفو ماكياج عافاكم باغ رونديفو. الله يسهل عليكم. ليله سعيده، عواش لكم مبروكه وتهلاو لي فراسكم. ما عندنا السيمانه الجايه ان شاء الله. يلا السلام عليكم.